Close to half of all Syrian refugee children in Jordan are now out of school, working to support their families because their parents are not allowed to work. Also, because there is a difference in curricula between Syria and Jordan, Syrian refugees are finding the Jordanian high school aptitude test, called the Tawjihi, difficult to pass. Instead, they are taking the Syrian version, the Ittilaf test, which is only accepted in places like Qatar and Turkey. In 2015, UNICEF funded an investigation into why the massive funding from foreign governments was not creating any significant changes in the access for Syrian refugee children to education in schools. Some of the reasons for this may lay in the fact that the Syrian refugees don't possess the income to pay for schools, much more to survive, in consequence to the fact that they simply can't work. They're also overcharged by landlord tenants. They also cannot register in schools because of legal boundaries pertaining to clerical paperwork. And also, there is a near unanimous opinion by Jordanian citizens, refugees, and NGO employees whom I've interviewed that the money donated by foreign nations is being pocketed, kind of like Tammany Hall. It is an unspoken and unpublished consensus here in Jordan. Lastly, tribal affiliations, rather than education and merit, seem to be the universal heuristic in which employment is granted within Jordan. Consequently, this breeds corruption and incompetence. The following lady, who needs a cesarean operation for a soon-to-be-born baby, also has problems with the education system in Jordan. She left Zaatari because of the horrible conditions there, and now she feels like she is constantly running for her life. ممكن تحكينا عن اسمك عمرك؟ ياسمين محمد الشيخ، عمري 29 سنة. من أي مدينة في سوريا؟ من ريف الشام، الغوطة الشرقية. وين جيتوا على الأردن أول مكان؟ أول مكان الزعتري. قديش قعدتوا في الزعتري؟ قعدت 6 شهور. كيف الظروف في الزعتري؟ يعني 6 شهور أنا عشت بالخيمة. كيف الصحة، التعليم، ما في تعليم، ما في صحة، ما في أي شيء، يعني قعدت أنا 6 شهور ما درسوا أنا أولادي هناك. يعني حياة مأساة هناك. كيف خرجت من الزعتري؟ كمان هريبة، يعني هربنا هريبة لا طلعنا. دفعتوا فلوس؟ كيف الطريقة يعني اللي خرجت فيها؟ لا ما دفعنا مصاري، هربنا مع الساتر يعني. في ناس تانيين بيطلعوا بطرق ثانية يعني ممكن يخرجوا من المخيم؟ في ناس بكفالة بتطلع. احنا مو قدرتي ادفع كفالة اطلع كفالة. السؤال، في تعرضتوا لأي اعتداء أو مضايقات وانتم في المخيم؟ لا ما. خارج المخيم؟ خارج المخيم لا ما في شيء. حاليا في عندكم كفالة؟ عملتوا بطاقات أمنية؟ بطاقات أمنية ما عملتها، ما رضوا يسووا لي إياها. لأنك بحاجة لكفيل أو؟ بحاجة لكفيل أول شغلة، وثاني شغلة بحاجة إنه أحط أولادي بالمدارس. طب أنتوا كيف عايشين حاليا هنا؟ يعني عايشين ليه ما تبكي؟ طب شو الرسالة اللي ممكن توجهها للشعب الأردني، للحكومة الأردنية؟ احنا فاهمين الظروف صعبة شوية، ولكن قديش اجار البيت اللي انتو فيه؟ اجاره 100 من غير مي وكهرباء. 100 دينار أردني بدون المي والكهرباء. طب بالنسبة للعلاج
تلاقوا علاج؟ لا، واقف العلاج على المفوضية. شو السبب انه واقف؟ ما بعرف، موقفين العلاج على المفوضية. طب ما في مؤسسات تساعدكم تعينكم؟ ما نشوف مساعدة من أي حدا. يعني أنا عندي عملية هلا، ما في يعني أي مساعدة من أي جمعية أو أي مشفى. شو العملية اللي انت بدك اياها؟ عملية قيصرية. أنا بعد 15 يوم 25 الشهر أنا عمليتي. ولادي. طب قديش بتكلف هذا العملية؟ 350. هاي بالمشفى، بس برا ما يطلبوا 1000 فيها. هذا بالمشفى الحكومي. المشفى الحكومي. طب المفوضية ما بتغطي عملية زي هيك؟ ما غطت شيء، ما اعترفت عليه أصلا. طب بالنسبة للكفالة، يعني انتم بحاجة لكفيل؟ أكيد. يعني نحن هون ملاحقين، وين ما رحنا ملاحقين. طب كيف انت ممكن تشرحي حياة اللاجئ السوري يعني؟ يعني اللاجئ السوري هون ملاحق، وين ما راح ملاحق، لا بحسن يشتغل، لا بحسن يسوي شيء، الكيبونات خفضوها. يعني أنا مثل أنا عندي 4 أولاد، كل ولد 10 يعني شو بدي أد. طب هذه بتشمل كل السوريين، اللاجئين السوريين كلهم؟ كله نفس المأساة يعني. طبعا هنا شو انت ممكن توجهي رسالة للشعب الأردني بالنسبة لموضوع الكفالة؟ هلا كنا طالبين بالكفالة يكون نسيب. طيب أنا منين بدي أجيب نسيب؟ إنه بقربني، أنا لاجئة سورية هون، منين أنا بدي أجيب نسيب أو قريب؟ طب شو الرسالة اللي انت ممكن توجهيها للشعب العربي، للشعب الأردني، للأمريكي، للأوروبي؟ يترأفوا بالسوريين شوي، إنه حياتنا نحن مدلة. طب انتو عمرك توقعت انك تكوني لاجئة يعني في حياتك؟ لا، أنا أولادي 2 بالمدارس. طب يعني المدارس الحكومية، مدارس الوكالة ما رضي يقبلنا. أنا اليوم رحت على المدرسة أسجل أولادي، ما رضي، قال إحنا سوريين ما بنستقبل. ما رضي يستقبلوا. وين؟ يعني المدارس مليانة ما فيها مجال يعني؟ ما في مجال، بس للأردنيين. طب شو انت ممكن توجهي للعالم الأوروبي، للأمريكي بالخصوص لدعم الأردن حتى يقدم لكم مساعدات؟ بدي بس يترأفوا بالسوريين شوي هون، يرحمون شوي، يعني يعاملون كإنسان هون. يعني وين ما راحوا ملحقين هون السوريين، مدارس ما في للأولاد. هل انت بتتمني انك تحصل على الجنسية الأردنية ولا ترجع على سوريا؟ الواحد غير وطنه ما إله، غير وطنه ما إله، لأنه وين ما راح بضل غريب. طب شو الكلمة الأخيرة اللي انت ممكن توجهيها من خلال الكاميرا؟ أنا بتمنى إنه يساعدوني إني أطلع لبرا، إنه أشوف دراسة أولادي، يأمنوا لي إنه أولادي يكون لهم مستقبل. أنا أولادي هلا ضاعوا مستقبلهم من 2 سنين. هاي أهم شغلة عندي. طب انت الحين شو بتشوفي اهمية انه الكفالة للسوري؟ شو بتقدم للخدمة للسوري؟ يعني اذا واحد مواطن اردني بده يكفل سوري، شو الميزة اللي ممكن يحصل عليها؟ أول شغلة ما بتلاحق السوري، هلا أي سوري بتعيش وما معه كفالة على سوريا بقذفوه، هاي أول شغلة. والشغلة الثانية؟ الشغلة الثانية إنه بحسن إنه يطلع يروح يجي فيها. يعني إذا في كفالة ممكن تأخذي خدمات من الحكومة ولا كيف؟ صحية مثلا؟ ما في، لا ما بيعطوها. حتى مع الكفالة؟ بس الكفالة إنك تروح وتجي بس. ما بيعطوا إنه يأمنوا لك علاج أو شيء. إذا هي المفوضية وقفت العلاج عنا. طب شو بتوجهي كلمة للمفوضية؟ إنه ترجع العلاج للسوريين، تترأف فيهم شوي، ترجع الكيبونات لإلهم. يستقبلوا ويرفع قرار إنه يستقبلوا الأولاد السوريين بالمدارس. طيب شكرا لك. We were unable to help her to get her children admitted into a school that was out of her hands. However, we could help her with a cesarean operation. We took her to the Qatar Red Crescent Society. We spoke to Dr. Lai. We humbly asked him
to help her with the cesarean operation free of charge. He agreed. We're happy to report that she did deliver a baby with no complications. ممكن تحكينا عن تجربتك في عملية الولادة؟ أنا رحت على الهلال الأحمر القطري، والله يجزيه الخير الدكتور لؤي والدكتور الهلال لؤي كمان، هن اللي حولوني على مشفى مقاصد الخير، الله يجزيهم الخير، ما قصروا مشفى مقاصد الخير، وكانت معاملة كتير منيحة، وولادتي الحمد لله كمان كتير منيحة، والولد كتير كويس، وكان في إشراف على البيبي، دكتور خاص أشرف على البيبي، وكان كتير منيح إشرافه على البيبي، والحمد لله قمنا بخير وسلام، والبيبي كتير منيح. قديش عمر البيبي بده كمان 4 أيام بخلص ال4، يعني 10 شهور بخلص 4 شهور. يعني الأمور كانت ميسرة، يعني في تعاون كان أكيد كتير منيحة كانت أموري بالمشفى، يعني كتير داروا بالهم علي وعلى البيبي سوا، مو بس علي، يعني على البيبي كمان كتير داروا بالهم عليه. طب شو اللي بتوجهي رسالة أنت؟ بوجه رسالة إنه بشكر مقاصد الخير، وبشكر الدكتور لؤي شي الهلال، والدكتورة شهيرة من الثقة والدكتور شي الهلال كمان، ومدير المشفى بالذات، والدكتور أشرف اللي يشرف على عمليتي، والله يجزيه الخير لأنه ما قصر.